السلام عليكم، معاكم سيد محمد صبري في اخر اخبار نادي الزمالك والاهلي في 24 ساعه الاخيره. وقبل ما نبدا قبل ما نبدا لو انت بتعمل اشتراك وعامل لايك للفيديو، عجبك الفيديو وعامل جزء تنبيه شكله كله جديد. عايزين نوصل حديد 10 لايكات. اول خبر معانا من النادي الاهلي، هل يا سيف هل اتحاد جده السعودي قدم الاهلي عشان قدم عرض الاهلي عشان يطلبوا معاه شهور؟ طبعا لا، دي لسه ما جاش فاكس. وبالنسبه لي انا يعني اكتب رايك في التعليقات، وما عشان يمشي بكام ويمشي ليه وعايز يمشي ولا لا. طبعا بالنسبه لي انا امام عاشور ما يمشيش. اصلا حسين عمودة بيقول لك ماسك بايديه واسنانه عشان مين ما يمشيش بقى؟ امام عاشور مصطفى شوبير. بيقول لك ايه لو هيمشي اخره اول اخره اول كام، اخره اول مثلا مش ما يقلش عن 7 مليون دولار. مبلغ كبير جدا طبعا. مصطفى علي مشى بكام؟ مصطفى علي مشى ب 8 مليون، 7 ونص مليون دولار. امام عاشور طبعا مش هيمشي اقل من 7. وطبعا امام عاشور من اللعيبه المقاتله، لعيبه الرجاله لازم ان هو يكسب ابو علي، بس سواء في الهجوم لا خط امام عاشور في خط الوسط. لو مفيش لاعب تاني هيتكرر زي امام عاشور ده اصلا، بس يحترف. فهو اللي بعد كده. بص معتمد جمال هنجيله دلوقتي. معتمد جمال هنجيله دلوقتي. معتمد جمال تصريح: تلقيت أكثر من 10 عروض تدريبية جميعها من خارج مصر، ولكن هفضل لآخر لحظة منتهي الزمالك ومش همشي غير لما أطمن على الفريق. طبعا معتمد جمال الناس المخلصة، إن المدربين الزملكاوية أوي اللي هم من نوعية من نوعية بوين سليمان، اللي هم مش معروفين بس هم عملوا تاريخ مع نادي الزمالك. مدربين جامد جدا، هينفع مع طريقة لعب نادي الزمالك وإمكانيات نادي الزمالك، بس احنا عايزين نمشيه، احنا نقدر مؤاخذة. بص بقى يا جدعان، النادي الأهلي رسميا، بص رسميا عامل عقد مع فودافون بقيمة كل موسم، مش كل 4 سنين، لا، بقيمة مليار 350 مليون جنيه. وده رقم كبير جدا. كل موسم تخش في الخزنة بتاعت مليار 350 مليون، رقم ضخم ضخم جدا. فان شاء يعني ربنا يرزقهم، ربنا يرزقهم. بص الاهلي تحس ان هو هو الفتوه بتاع الدوري المصري. تحس ان هو فتوه الحته. زمان كان بيقول لك في فيلم اسمه الفتوه، ده الفتوه بس بتاع الدوري المصري. الاهلي تواصل مع الاتفاق مع فودافون للحصول على قيمه الرعايه بسعر الدولار، على يتم تثبيت السعر على عند رقم معين. اذا اردت يحصل الاهلي على زياده، اذا قال نحصل على السعر المتفق عليه دون يقل السعر عليه. يعني بالاخر كده بيقول لك يعني لو الشركه صدت ليا فلوسي ومضي عقود وعلى ضمانات، لو الشركة عليت الفلوس تعلى. انت شايف الفتوة؟ انا سمي النهارده نادي الفتوة. وكمان ايه، نادي فودافون اول ان شاء الله لما يتعمل، او قبل ما يتعمل كمان، هيشتروه من النادي الاهلي، بس مش هيشتروه، هيأجروه. تخيل هيأجروه بكام؟ 4 سنين ب175 مليار دولار. عد معايا، 20 مليون دولار. قد معايا ال 20 مليون دولار بمليار جنيه، يبقى 20 40 60 80 100 120 140 160 كده 8 مليار 8 مليار و8 مليار و500 مليون جنيه. ده ايه؟ ده ايجار ملعب، مش اشتروه. ده لا، بص بقى تشكيلة الموسم: مدرب معتمد جمال، طبعا مدرب قدير وجامد جدا. نبدأ مواجه أحمد ياسر ريان على هو عشان هو هداف. جناح شمال محمد حسن تريزيجيه طبعا، قنبلة الزرع طبعا. خط وسط مهند لاشين ناصر الماهر عبد الله السعيد طبعا. باك يمين محمد هاني. باك شمال احمد فتوح، مفيش غيره. وده مصريين بس. كنت احط بنتايك لو في ينفع على جنب. بين دفاع حسام عبد المجيد، محمد اسماعيل طبعا، ومصطفى شوبير. جدعان مصطفى شوبير ممكن يروح الدوري الاسباني يا التركي البرتغالي، جاي له عروض كتيره جدا، بس لسه الاهلي يعني حسين عموته او النادي الاهلي بالاساس يعني لسه ماسك فيه، يعني مش عايزه يمشي. بص الكاف يحدد يوم 6 أغسطس مقبل موعد لإجراء قرعة الدور التمهيدية دوري أبطال أفريقيا والكونفدرالية. ربنا يستر الزمالك يا رجالة، ربنا يستر الزمالك ما يمشيش، أو ما يروحش يعني من قرعة بتاعت دوري أفريقيا. القرعة ما يروحش الدورات التمهيدية. ربنا يستر بس. خرابي.
يعني انا اول ما سمعت الخبر دوت انا سحبت سحبه، يعني انا كنت عايز اعمل حركه عيب، بس احنا في الكاميرا كنا على حذر وحد يرفع ابلاغ. يعني اسمع الخبر ده كده قبل ما نبدا، اعمل لايك اعمل لايك، لو جديد اعمل اشتراك. عايزين نوصل 65 مشترك ان شاء الله قبل ما يبدا الشهر دوت 8 ولا بدا لسه يومين. ممكن النهارده بكره اكتب بس احنا رايحين بس مكانش رد فعل وحش. اجتماع مجلس إدارة الزمالك اليوم انتهى بخلاف جديد بين حسين لبيب وجون إدوارد. وحسين لبيب رفض التعاقد مع مدرب فوق رازوفيتش الصربي. جون إدوارد تمسك بالمدرب الصربي. تم تجديد موعد الفريق التدريبات الجماعية على خلا- خلافات بين شركة الكورة. طبعا جون إدوارد ماشي استقالته. ليه حسين يعني مثلا هو مثلا اقول لك الموقف، انا مثلا دي استقالتي قام جاي حسين اللي بعمل ايه؟ قال له يلا امشي انت اسمه ده هتذلني يعني؟ قال لي لا امشي غور يعني. ليه؟ بيقول لك في كلام برضو من في برضو يعني مشى ليه؟ عشان مشى بيقول لك ان جاي له، بيقول لك ان في مستثمر يجي فهيدفع يعني نسبة اكبر فهياخد نسبة كده، فقلنا ماشي كده. بس انت يعني ما في اكيد مش مدير الرياضه عايز يوقع فريق وعايز ينجح، هو نجح بالفعل بس هو اكيد مفيش مستثمر يخش ياكل الكوره فيدفعوا نسبه. مش عارف اسمها كده، اسمه بس رجاله. هو اللي بعد كده قال يتعاقد مع الجزائري منصف بكرة تاني الموسم. ايوه هو بس اللاعب الصفقه اتاخرت قوي يعني ليه يا سيف؟ عشان الصفقه ديت منصف بكرار كان مع دينامو زغرب الكرواتي، كان في الدورة التمهيدية في دوري أبطال أوروبا. أرقامه تاني أولاني 42 مباراة 18 هدف 5 أسيستات. طبعا صفقة كويسة جدا، مهاجم بيميل على الطرف أكتر يعني وايد ناين بيخش من المنطقة ما بين الطرف زي الجناح الشمال المهاجم كده. وكمان النادي الأهلي كمان عايز مش لاقي مدافع مناسب ولا عمر فايد ولا أي حاجة، فهو لاقي عايز يجيب مدافع قلب أسد زي ما بيقول كده، زي بيقول كده مين اللي على السكة؟ هو محمد عبد المنعم. بس محمد عبد المنعم بيتقال له ما تجيش، بيقول مثلا بنسبة يا عم 35% هيجي الأهلي، 65% مش هيجي الأهلي. الأخبار اللي بعد كده، طب مين بقى ممكن بنسبة مين محمد عبد المنعم هيروح في مصر؟ هو نادي بيراميدز بيقول لك عارض له 5 مليون دولار، 4 مليون دولار، عارض له يعني 200 مليون جنيه. هو بياخدش طبعا الراتب ده في النادي التاني، عارض له 4 مليون دولار يعني. وكمان لسه يجيبوا يعني عايزين بيقول لك عايزين يخشوا بتقلهم في الصفقات قوي بفلوسهم عشان يخلصوا يعني يجيبوا على بطولتين او بطولة. بس رسميا بعد التعاقد مع منصف بكرة الاهلي يوافق على انتقال جراديشار الى السموحه كليوباترا على سبيل الاعاره. طبعا جراديشار مهاجم، لا مهاجم تقيل عنده 24 سنه. طبعا كوندول سكواي داخل على 2 مليون يورو، فانت لو هتبيعه بمبلغ. بص يا عم ماشي. نادي الشمال القطري تقدم بعرض رسمي للاهلي باستفسار الامكانيات ضم محمد علي والرمضان. طبعا بالنسبه لي في المعلومه اللي عندي لغايه دلوقتي ان حسين عموته، المعلومه اللي عندي لغايه دلوقتي ان حسين عموته عايزه هو وامام عاشور ومصطفى شوبير ومتمسك بيهم جدا، يعني مش عايز يمشيهم بتاع دول بالذات يعني. هو عايز يمشي، عايز يروح الشمال القطري عشان في فرصه هناك وراتب اعلى ومش عارف كده يعني. بس من الاخر كده هو عايز يمشي من الاهلي، هو لان ملقاش نفسه في الاهلي. هو جه ملقاش نفسه، هو كان يعتبر اول اكتر من موسمين عايز يجيبه مش عارف يجيبه. فخلاص بقى لغايه ما جابه ما خدش فرصه كويسه مع روبيرو ولا استروب. فهو ان شاء الله لما يحسن ربنا يوفقه مع الكابتن حسين عموته الافريقي. طبعا المدير الفني الجديد بقى نازل ان شاء الله بعد رحيل بقى مدير فني جديد مين؟ معتمد جمال. ممدوح عباس هو رئيس شرف النادي الزمالك رجع تاني على الخط وان شاء الله هيدعم نادي الزمالك وهيحل ازمته. وقبل ما ننهي الحلقه اعمل لايك على الفيديو، اعمل اشتراك لو انت جديد، واعمل جرس التنبيهات عشان كل اخبار الجديده نادي الزمالك الاهلي او اخبار الدوري المصري الحصريه. كان معكم محمد صبري ونسر وسلام.